ما شاء الله بارك الله في علمه وحياته. أيها الأحبة، إن منطقة بالنفور كانت في ضلال وسفاهة، وغلبتها البدع والخرافات والتقاليد الهندوسية والعادات الوثنية، وكان المسلمون في انصراف تام عن دينهم وعقيدتهم، وعمهم شظف وشملهم قذف وصحبهم الفقر والمسكنة، ويستدينون الأثرياء الهندوس في حاجاتهم فيتملقون منهم ويحسنون المحاورة معهم كأنهم عبيدهم وأسيرهم، ولم تخلقوا إلا لخدمتهم وتوفير لذاتهم. فبرحمة الله وعنايته قام شيخ جليل لم يكن له نسبة وقرابة بأهلها، ولكن له قرابة دينية وصلة إيمانية، فغادر وطنه ورحل من كشمير إلى بالنفور، فشد ظهره وصمم عزمه وعقد إرادته وتولى مسؤولية الدعوة والإرشاد، فجال قرية بعد قرية، وزار ريفا بعد ريف، وطاف بيتا بعد بيت، حتى أثمرت مساعيه وتنورت المناطق كلها بأنوار الله، واصطبغت بصبغة الإسلام، ونهلت من ملاهل الإرفان. فبالنهضة الدينية أنشئت المعاهد والمدارس، ومن بينها هذه المدرسة العريقة الشهيرة التي أنشئت بأيدي العلماء الربانيين والمسلمين المخلصين، ما زالت ولا تزال بدور كبير منذ أول يوم في مجال التعليم وقمع البدع والخرافات ومعالجة فساد المجتمع. فالأخ أسامة النيدروي يلقي خطبته حول موضوع أضواء على المدرسة الإسلامية دار العلوم شابي، وأناديه أن يتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. أرسل الرسل وأنزل الكتب وأقام الحجة على خلقه، فهو لم يخلقهم عبثا ولا سدى، ولم يتركهم هملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، دعا إلى الحق وأوضح المحجة، فلا نبغي عن محجته بدلا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذتنا الكرام الذين ركزوا عنايتهم بنا حتى وصلنا إلى ما يصل إليه طالب مدرسة دينية، وضيوفنا الأجلاء الذين شرفونا بقدومهم الميمون بعدما تركوا مشاغلهم كلها، وزملاء المتضلعين من منائل الكتاب والسنة المتشبعين بالفكر الإسلامي المتشربين من روح الإيمان والعقيدة. وأنتم على علم أن مدرستنا الحبيبة قد عقدت اليوم حسب عادتها المسابقة الخطابية في اللغة العربية وأدبها لتشجيع الطلبة وتشويقهم إلى اللغة والأدب. فإنني أريد منتهزا هذه الفرصة السعيدة المباركة أن أتحدث حديثا شافيا حول موضوع أضواء على المدرسة الإسلامية دار العلوم شابي. أيها المستمعون الكرام، إنكم لتعرفون معرفة جيدة أن منطقة بالنبور كانت أرض الآلهة والآلهات، وأرض الأساطير والروايات، وأرض الأعياد والمراسم والمهرجانات والمآثم.
أثر كل ذلك في حياة المسلمين وعاداتهم تأثيرا عميقا، وعم عليهم الأمر على مدى الأيام، والتبس الحق بالباطل بقلة انتشار العلوم الإسلامية وشدة اختلاط المسلمين بجيرانهم في كل مدينة وقرية وحي وزقاقة، بل تبلبلت العقيدة الإسلامية واختلط بشيء كثير من البدع والضلالات بتأثير الشعوب الوطنية من دياناتها وعاداتها الجاهلية وتقاليدها الفاسدة. وإن كثيرا من المسلمين قصروا في فهم التوحيد الإسلامي، وأحاطت بعقيدتهم غيوم من الجهالات والظنون الفاسدة والغلو في الأئمة والمشايخ، لذلك أقلت مضاجعهم وسارتهم الظنون السيئة وجذبتهم الشهوات إلى هنا وهناك، فلا بد من إبراز هذا. فقام الإمام الرباني الشيخ محمد نذير البالنبوري رحمه الله رحمة واسعة، وكان أحد حكماء الإسلام ونوابغه وكبار الدعاة الإسلاميين بعملية الإصلاح، فدعا الناس إلى الدين الخالص والتوحيد الكامل واتباع السنة المطهرة، فحارب الشرك والجاهلية والبدع محاربة سافرة شديدة، بل شدد النكير على تلك الطقوس والتقاليد الهندوكية والشعائر غير الإسلامية التي تسربت إلى المجتمع المسلم وشاعت فيه بسبب اختلاط الطويل بالهنادك بعدة قرون، وبث في الشعب روحا دينية قوية، وقام بجولات واسعة في القرى والمدن، وكان يأمر بما يراه معروفا وينهى عن ضده، ولا يخشى في الله لومة لائم، ولا يخاف من ذي سطوة في سلطانه، وينفر الناس من صحبة الروافض ومن شاكلهم من أعداء الدين، ويبذل لهم نصحه، وينشئ الكتاتيب القرآنية في مختلف القرى والمدن. فقام الشيخ العالم الرباني محمد نذير البالنبوري بمهمة هذا التجديد الإسلامي خير قيام، فنشروا العلم الصحيح وأذاعوا مصادر الدين الأولى، فخرج رجال وتلاميذ قاموا بهذه المهمة وشمروا عن ساق الجد في نشر الدين ومحاربة البدع والخرافات والدعوة إلى الكتاب والسنة. أيها الأحباء، ثم اجتمع أناس في منطقتنا ورأوا أنهم لا تنجدهم دولة ولا تحميهم قوة ولا يملكون أموالا ينفقونها، وإنما هم مستضعفون في الأرض فقراء ضعفاء، ثروتهم العلم ورأس مالهم الدين وزادهم التوكل وسلاحهم الإخلاص، فقاموا وقالوا نبني معقلا للدين يأوي إليه الجيل المسلم ويلجأ إليه النشء الجديد، ولم يجدوا بدا إلا وأن ينشئوا المدارس العربية والمعاهد الدينية، فأنشأوا هذه المدرسة الإسلامية دار العلوم في قرية شابي للحفاظ على بقايا الحياة الإسلامية، ويكافحوا تيار البدع والخرافات الجاهلية والتقاليد الفاسدة، ويخرجوا منها دعاة الإسلام وعلماء الدين والمرشدين والمعلمين ليحفظوا على المسلمين دينهم ويعيدوا الثقة إلى نفوسهم بمركزهم وغايتهم في الحياة، ويؤدوا دورهم في جميع مجالات الحياة من العبادة والأخلاق والعقائد والمعاملات الفردية والجماعية، ويمثلوا دورا رائدا في شرح العلوم الإسلامية ونشرها وإصلاح النفوس والتربية الدينية. ثم تواترت المدارس الدينية في منطقتنا، وقد نجحت هذه المدارس الإسلامية في رسالتها الدينية نجاحا باهرا، ومثلت دورا رائعا حساسا في المحافظة على العلوم الشرعية الأصيلة وتعاليمها ونشرها وفي تحقيق الانتقاضة الإسلامية في منطقتنا. أيها الأحباء، وكان لهذه المدرسة فضل كبير لا يستهان به في نشر الثقافة الإسلامية وعرض السيرة النبوية
ومحاسن الإسلام وتعاليمه السامية في أسلوب عصري قوي وثوب قشيب في طبقات الشعب، وبث الروح الدينية في الجماهير، وإصلاح العقيدة، والدعوة إلى الدين الخالص النقي من الشوائب البعيد عن تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين، وإلى العودة في تلقيه وفهمه وتفسيره إلى منابعه الصافية الأولى ومصادره الصحيحة الأصيلة. أيها الطلبة الأعزة، وقد امتازت هذه الدار العلمية من أول يومها بالمحافظة على الغايات والتوسع في الآلات، فعنيت بدراسة القرآن متنا وتفسيرا وإجمالا وتفصيلا، والحديث خلقا وتربية وفقها وتزكية، لأن القرآن هو مصدر قوة المسلمين ودستور الحياة الإنسانية، وأن السيرة النبوية والأحاديث النبوية تفسير عملي للقرآن الكريم. يجب على كل مسلم أن يوطد صلته بهما تلاوة وتدبرا ودراسة وعملا بما جاء فيهما من أحكام وتعاليم. نظرا إلى هذه الأهمية للقرآن، قال الوزير من وزراء بريطانيا وهو يتحدث في البرلمان: لا نغلب على المسلمين ما دام هذا القرآن فيهم، فلا بد من القضاء عليه وقطع صلة المسلمين بهما، فعلينا أن نبذل جهودنا الجبارة في تحصيلهما ونطالعهما في الأوقات الخالية. كذلك عنيت هذه الدار بدراسة العلوم الأخرى بوجه عام، وبدراسة اللغة العربية بوجه خاص، كلغة حية ثرية من أغنى لغات العالم وأكثرها حيوية وقوة. أيها المستمعون، وكان للمتخرجين من هذه الدار تأثير كبير وفضل عظيم في حياة المسلمين في محو البدع والخرافات وإزالة المحدثات المضلة وإصلاح العقيدة الفاسدة والدعوة إلى الدين الحنيف واتباع السنة المطهرة والاستقامة على الشريعة النزيهة والحرص على نشر السنة وإعلاء شعائر الإسلام والصدع بالحق وبيان الحكم الشرعي، ولا يبالون بما يتقاول الناس، لا يقبلون تحريفا ولا يتحملون منكرا، ولا يعرفون المحاباة والمداهنة في الدين، مع ما طايعهم الله عليه من التواضع والرفق واللين، دائرا مع الحق حيثما دار. رفقائي، أرجو منكم أن تبذلوا كل ما في وسعكم للحصول على العلوم الإسلامية في هذه الدار والبراعة في الكتابة والخطابة، ولا تفرقوا بين ليل داج ونهار ساج، كي تقوموا به دورا رائدا على أصعدة مختلفة في البلاد وخارجها، كما صنع من كان قبلنا من العلماء النبغاء. أتمنى أن الأمة الإسلامية تجني ثمار هذه الدار جنية ناضجة، وأن الله سبحانه وتعالى يوفقنا بالاستفادة من الكتب ويجعلنا من العلماء الصالحين الربانيين. وبهذه الكلمات أكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله.